سلام. هذا الفيديو هذا عامر بالطاقة الايجابيه. هنا عندي 4000 درهم، 4000 درهم غيستاهلها واحد الشخص. هاد الشخص هذا غنعرفوه شكون هو كاملين مع بعضنا ان شاء الله. هاد البركة هذه الشخص اللي غيستاهلها ان شاء الله. بسم الله. اختي هدى، بغيتي تقول شي حاجة للناس؟ الله يرحم والديكم اللي ساهم بهاد البركه، الله يجازيه بخير، الله يوقف معاه، الله يجعلها له في ميزان الحسنات ان شاء الله، والله يخلفها له ربي في الصحيحة ديالو وفي اعز ما عنده ان شاء الله يا ربي. الله يرحم لكم الوالدين كيف كترحمونا، الله يجعل ربي يرحمكم في الدنيا والاخرة، الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين ديالكم. صافي، هادشي اللي كاين الاخوان. من بعد ما شفنا الورقة ديال السكانير ديالها والموعد ديال الطبيب اللي عندها 5 شهر 1، فما تخليش الفيديو يوقف عندك، لعل وعسى نوصلوا اكبر عدد من المحسنين. وانا نخلي النمرة ديالها باش اللي بغى يتعاون معاها يتعاون معاها. فهادشي اللي كاين الاخوان، وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم. هذا اللي كيدخل الفرحة على الناس، سير الله يفرحك في الدنيا وفي الاخره. انا كنربح معكم غير هاد الدعاوي.